إخواني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى الإخوان أنكم تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. مرحبا بكم في قناة إلكترونيات سيمو. اليوم الإخوان عندنا هاد العصارة ديال القهوة إسبريسو. المشكل اللي نطرح فيها إخواني فاش نركبوا لها البريز ديالها كتسخن الماء، ولكن من بعد إخواني فاش كنبغيو نضغطوا، ها نتوما لاحظوا معايا فاش كنبغيو نضغطوا على يعني باش تهبط لينا من هنا، يعني بعد ما كنعمروا هنا كافي مولاي ونبغيو نبريسيو القهوه ديالنا ما تيهبطش الماء اولا تيبدا يدمع ثقيل بزاف، يعني ما تيهبطش من هاد الجهه ديال البوشون شي حاجه. اذا خليكم معايا اخواني، اليوم غادي نشوفوا طريقه باش يمكن لينا نحلوا هذا المشكل، وان شاء الله نعرفوا حتى المكونات الاساسيه ديال هاد العصاره ديال القهوه. اذا كيف ما قلت لكم اخواني، المشكل اللي مطروح عندنا في هاد العصاره ديال القهوه اكسبريسو، المشكل تيعانيو منه الناس بزاف. المشكل هي انها تتسخن، ماشي ما كتسخنش اخواني، غير انما فاش كنبغيو نعصرو بحال كذا نتوما لاحظوا اخواني كتصدر داك الصوت، ولكن هانتوما لاحظوا معايا اخواني بان الماء غير كتقطروا، ها يعني اخواني الماء غير تيقطر، ما تيهبطش بديك الكميه اللي كافيه باش نصاوبوا الكافي ديالنا. اذا ان شاء الله اخواني غادي نشوفوا اليوم الطريقه باش غادي يمكن لينا نحلوها، والطريقه باش يمكن لينا نتبعوا العطب. هو غالبا المشكل كاين في لابومب اخواني، ولكن ما فيها باس اننا نطلوا على هاد الامور. كل ما كنقوموا به غادي نحيدوا البريز اخواني بعدا، ونحيدوا هذا الريزرفوار ديال الماء. ها هو الريزرفوار اخواني، هذا هو الريزرفوار ديالها، غادي نحاولوا اننا نحيدوه. هذا هو الريزرفوار، نحاولوا اننا نحيدوه اخواني. اذا نشوفوا اخواني بالضبط لي فيس ديالها كاينين. كيبان لي اخواني بان هاد البريصه عندها لي فيس ديالها من هاد الجهه اللورانيه هنا. غادي نحاول انني نطلع عليهم، شوف واش يمكن ليا نفتح حيت الكوبر هكا. اذا انا حيت هذا الكوبر الفوقاني اخواني. احنا تنشوفوا هنا، غادي نشوفوا جميع المكونات الداخليه ديالها مناش كتكون هاد لا ماشين ديال القهوه. اذا نتمنى الاخوان انه يكون واضح لكم المكونات الاساسيه ديالها، ونعرفوا هنا كما كتلاحظوا اخواني عندنا هنا هذا هو الريزرفوار فين تيسخن الماء، وهذا اخواني نتمنى انكم تكونوا كتشوفوه مزيان. هذا دابا في هذا الوقت هذه راه سخون بزاف. وعندنا هنا هذه لابومب اللي كتدفع لينا الريزرفوار، يعني كتاخذ
كتاخذ الماء من الجهه من هنا، من الجهه البارده. هنا تيكون عندنا الريزيرفوار فين تنركبوا الماء، كتاخذوا لابومب كتمصوا وكتدفعوا مباشره لهذا الريزيرفوار ديال السخونيه. من بعد الريزيرفوار السخونيه كاين عندنا هنا البوشون من الجهه التحتانيه. غادي نحاول اخواني انني نتفادى، عندي واحد شويه الماء هنا باش ما يهبطليش على لا طابل، ونعاود نرجع معكم نكملوا الشرح ان شاء الله. اذا اخواني بعد ما نشفت هاد الماء، دابا كل ما علينا هو انني غادي نقلب هاد لا ماشين اللي كاينه، هاد الماشين ديال القهوه. لاحظوا معايا اخواني، اللي بغيتكم تشوفوا هو هاد لابارتي هذه هنا، هذه هنا بالضبط اخواني. لاحظوا هنا شنو وقع. هنا كاينين عندنا دي بول، ها هما لاحظوا بان كاينين دي بول. يعني كل ما في الامر اخواني اشنو كاين، هو وقع عندنا بحال هنايا كان وقع عندنا مخنوقه. يعني هاد لاحظوا هنا بان هادشي تيخرج ضعيف بزاف. هانتوما لاحظوا بان هاد البريصه هذه يعني عندها ان بلوكاج في الريزيرفوار اللي تيسخن. هذا الريزيرفوار اللي تيسخن اخواني هو هذا من الجهه الفوقانيه، وهذا هو هذا من الجهه الفوقانيه ديالو، وهذا لونسومبل كله. ولكن هنا من الجهه التحتانيه هو هذا. هنايا عندنا هذا الريزيرفوار هذا كما تلاحظوا انه مبلوكي، وراه يعني عامر، غادي يكون عامر بالكالكير. اذا كل ما علينا حنا يعني باش نلقاو الحل، يعني اننا رغم اننا تنركبوا الكاس هكا، انا نوريكم اخواني. يعني اننا رغم اننا تنجيبوا الكاس هو هذا وتنركبوه، هكا تركبوا الكاس هنا في المكان ديالو، هكا تركبوا الكاس بحال كذا ونزيرو، ما تيخرج لينا حتى شي حاجه من هنا. علاش؟ لان هذا البوشون هذا هنا هو هذا راه سخون، هذا المكان هذا بزاف ومبريسي. لاحظوا هنا كاينين دي بول، الا لاحظتوا اخواني مزيان لاحظوا معايا، نحاول انني نقرب لكم. كاينين دي بول، هذا دليل اخواني بان هذا المكان هذا راه مبريسي بزاف وما يمكنليش دابا نحلو في هذا الوقت. تيبقى شنو هو الحل الاخواني؟ الحل هو انني خاصني نحل هذه البلاصه هذه، نقيها مزيان ونحيد داك الكالكير وداك الوسخ اللي كاين. دابا في هذا الوقت هذا ما يمكنش اخواني، لان الماء عامر لداخل وسخون بزاف ومبريسي. اين فوا نقدر نحل تيقدر سميتو. حتى نتوما اخواني فاش تبغيو تصلحوها ما تفتح، فاش تكونوا سيتو خليوها حتى تبرد، عاد يمكن لك كتفتح غير هاد الفيس. ها هو كاين هنا هذا فيس كبير كيتفتح الطورنفيس بلا، وتنقيو ديك البلاصه، ومن بعد داكشي تترجع الامور عاديه، تولي الامور مزيانه، ما كاين حتى شي مشكل. تركبوا الصفايه ديالنا في المكان ديالها هكذا وتنسيو، وكتكون الامور على احسن ما يرام. نتمنى الاخوان انني نكون فتكم في هذه الحصه، عرفتوا المكونات ديال الاكسبريسو كافي ديال لا ماشين ا كافي اكسبريسو مناش كتكون، كيفاش نحلوا هذا المشكل ديال هذا العطب ديال الاختناق ديالها وما كتخويش، رغم اننا تنسمعوا لا بومب بان راها ديمارات. وتكونوا تبعتوا معايا الامور دقه. شكرا على التتبع ديالكم اخواني، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.